ليش؟ اوقف، تعال، وانا عندي اسئله. اقف اروح فين؟ طيب اقف اروح فين؟ انت حيرتونا يا عراقيين. اقف يعني استنى، عندنا اقف يعني استنى. عندك قايم لسه من النوم، قايم من النوم ما اسمهاش اقعد، اسمها لسه صاحي من النوم. صح صح. ما اسمهاش باوع، اسمها بص او انظر. احنا عندنا لغة خاصه، انت لازم تتعلم اللغه. اتعلمتها، لا اتعلمتها اللهجة العراقيه. ما انا عرفت اقعد منين وباوع منين وشلون منين. بالعراقي انشاب. انطيني مجال، انطيني مجال. وفك من كتبي يعني سيبك من كتبي. اجلك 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 يعني اقول لك، اقول لك. اكو صوت يعني في صوت، ماكو صوت يعني ما فيش صوت. هسه يعني هسه يعني دلوقتي. خبرتك يعني اتصلت عليك، خبرتك. حلو حلو. عندي شغله لك جديده. هسه انت دائما شو تقول؟ تقول روح يلا، مو امشي يلا، مو؟ اه. بالعراقي ما ادري شنو، قول له طقطق نعالاتك على السريع. يلا ما فيش مشكلة، يلا شكرا ليك، طقطع نعالاتك يلا. حبيبي. استعمل علي.